السلام عليكم. عندي لكم واحد التمرين كالتالي. Premièrement, sans utiliser ni table ni machine, mais en indiquant précisément la méthode utilisée, calculer tangente pi sur 8 plus cotangente pi sur 8. Deuxièmement, calculer l'intégrale de pi sur 8 à pi sur 4 de la fonction tangente carré x moins cotangente carré x le tout dx. أولا أذكر بأن كوتانجنت x ما هي إلا المقلوب ديال تانجنت x. هذا أولا. إذن غنبدا بالسؤال الأول. أولا أوضح شيء مهم جدا، وهو أن هذا التمرين هذا خديته من واحد الكتاب، واحد الكتيب ديال تمارين للرياضيات، تمارين كانت تعطى في البكالوريا في السنوات في الثمانينات بالنسبة للشعبة دي، سيري دي. لا سيري دي هي اللي تكافئ الآن في يومنا هذا علوم الحياة والأرض. الكتيب هو هذا، الغلاف ديالو كما ترون، أنال فويبير ماتيماتيك إلى آخره، سنة 1981. فيه لي سيري، فيه أ يعني الشعاب الأدبية، ب شعبة الاقتصاد، والدي شعبة العلوم التجريبية. دي بريم لا أدري أشني هاد الشعبة هادي. هاد الكتيبات هادو كانوا كيدخلوا عندنا للمغرب، البلاد ديالنا، كانوا يجوا من برا، من فرنسا في هذاك الوقت. إذا سأبدأ بالسؤال الأول، نذكر بعدا بواحد الخاصية أو واحد المتطابقة مثلثية، سينوس دو ألفا إيكال 2 فوا سينوس ألفا فوا كوسينوس ألفا. ce qui implique غنستخرج سينوس ألفا كوسينوس ألفا، غنقسم باثنان في الطرف الأول وفي الطرف الثاني، غتصبح عندي سينوس ألفا فوا كوسينوس ألفا تساوي 1/2 سينوس 2 ألفا. أبدأ. طونجونت بي على 8 زائد كوطونجونت بي على 8 تساوي، كتعرفوا أن طونجونت هي السينوس على الكوسينوس. إذا سينوس بي سور 8 سور كوسينوس بي سور 8 بلس، بما أن الكوتونجونت هي المقلوب ديال الطونجونت، إذا الكوتونجونت كتساوي كوسينوس كوتونجونت بي سور 8 تساوي كوسينوس بي sur 8 sur sinus pi sur 8. Je continue, égale sinus pi sur 8 في sinus pi sur 8 تعطيني sinus مربع pi sur 8 plus كوسينوس بي sur 8 مضروبة في كوسينوس بي sur 8 هي كوسينوس كاري بي sur 8 sur سينوس بي sur 8 ضرب تبادلي
fois cosinus pi sur 8 égale sinus carré pi sur 8 plus cosinus carré pi sur 8 est égal à 1. خاصية معروفة هذه. sinus pi sur 8 fois cosinus pi sur 8 بالنسبة نطبق عليها هذه المتطابقة، غناخد ألفا هي بي سيغ 8، إذا اش غتعطيني؟ غتعطيني 1 على 2 سينوس 2 فوا ألفا، 2 فوا بي سيغ 8 هي بي على 4 يساوي 1 على 2 سينوس بي على 4 هو جذر مربع 2 على 2 تساوي 1 على جذر مربع 2 على 4 تساوي مقلوب جذر مربع 2 على 4 هو 4 على جذر مربع 2. Rendre rationnel le dénominateur تعطيني 4 جذر مربع 2 على جذر مربع 2 في جذر مربع 2 هي 2. أبسط أخيرا تعطيني 2 جذر مربع 2. إذا أخيرا طنجنت بي إلى 8 زائد كوطنجنت بي إلى 8 تساوي 2 جذر مربع 2. أمر إلى السؤال الثاني. باش نحسب هذا التكامل هذا، إذا باش نحسب هذا التكامل هذا ضروري خاصني نمر من لا بريميتيف ديال هذه الدالة، يعني الدالة الأصلية اللي طونجونت مربع إكس ناقص كوطونجونت مربع إكس. إذا سأحسب كما يلي: طونجونت مربع إكس ناقص كوطونجونت مربع إكس تساوي، شوفوا معايا اش غادي نعمل، غنضيف 1 ونطرح 1، إذا غتعطيني 1 زائد طونجونت مربع إكس، وغنقصو دابا هاد الواحد اللي زدت هنا غنقصو، ناقص 1 ناقص كوطونجونت مربع إكس. كوطونجونت مربع إكس هي 1 على طونجونت مربع، هي 1 على طونجونت مربع إكس. لاحظوا معايا هذا التعبير هذا اللي غادي نعمل بين قوسين، هذا نخلوه ترجعوا ليه من بعد. غناخد ناقص ونفتح قوس ونكتب هادشي بين القوسين، غيصبح عندي 1 زائد 1 على طونجونت مربع إكس تساوي، غنبقى دائما محتفظ بهذا التعبير بين قوسين، عفوا ناقص، غنبسط هادشي ونحسبو بتوحيد المقامات إلى آخره، غيعطيني
واحد في طونجونت مربع إكس هي طونجونت مربع إكس، زائد واحد في واحد هي واحد على طونجونت مربع إكس يساوي واحد زائد طونجونت مربع إكس ناقص هذا تا هو غنعملو بين قوسين، واحد زائد طونجونت ب إكس. وأتابع في ورقة أخرى. أحصل على طونجونت مربع إكس ناقص كوطونجونت مربع إكس يساوي واحد زائد طونجونت مربع إكس ناقص، أعيد كتابتها مرة أخرى لأنني قد غيرت الورقة، واحد زائد طونجونت مربع إكس على طونجونت مربع إكس يساوي هذا التعبير هذا راه هو المشتقة ديال طونجونت إكس ناقص هذا التعبير هذا الفوقاني هذا اللي في البسط تا هو راه بحالو بحال هادي نفس الشيء، إذا تا هو المشتق ديال طونجونت إكس على طونجونت مربع إكس يساوي طونجونت إكس بغيم ناقص. شوفوا معايا هاد الكتبة كاملة هادي اللي غادي ندور عليها باللون الأخضر، هادي كلها بما فيه الناقص. لاحظوا معي جيدا، ناقص واحد الدالة اللي هي طونجونت إكس مشتقة على المربع ديالها، ناقص أو لإكس بغيم على أو لإكس طونجونت إكس الكل أس 2 ناقص أو بغيم على أو أس 2 راه هي المشتقة ديال واحد على أو. إذا شنو غيصبح عندي؟ زائد واحد على طونجونت إكس مشتقة تساوي، كنعرفوا واحد الخاصية ديال الاشتقاق اف زائد جي، اف وجي دالتين إلا درت ليهم الاشتقاق هكذا المجموع ديالهم غيعطيني الأولى مشتقة زائد الثانية مشتقة. لاحظوا معايا دالة الاشتقاق ديالها زائد دالة أخرى مشتقة، اف بغيم زائد جي بغيم، غنقراها من اليمين إلى اليسار هكذا نطبقها هكذا. إذا اش غتعطيني؟ طونجونت إكس زائد واحد على طونجونت إكس الكل بغيم اشتقاق.
ثم واحد التذكير آخر، بريميتيف ديال واحد الدالة اف مكتوبة على شكل مشتقة كتساوي دالة اف زائد دي كونستونت بطبيعة الحال، مناخدش لي كونستونت. إذا اش كنشوف دابا؟ إذا بريميتيف ديال طونجونت أس 2 إكس ناقص كوطونجونت أس 2 إكس دي إكس تساوي طونجونت إكس زائد واحد على طونجونت إكس. إلا درت لي بورن اللي عندي شنو هما هي بي على 8 المحد السفلي، والمحد العلوي هو بي على 4. إذا نتا هنا ندير المحد السفلي بي على 8 والمحد العلوي بي على 4. لا كونستونت خديتها تساوي 0. دابا غادي نعوض، تساوي عوض بالمحد العلوي طونجونت بي على 4 زائد واحد على طونجونت بي على 4 ناقص طونجونت بي على 8 زائد واحد على طونجونت بي على 8. طونجونت بي على 4 معروفة هي واحد زائد طونجونت بي على 4 اللي في المقام هنا هي واحد على واحد هو واحد ناقص طونجونت بي على 8 زائد واحد على طونجونت بي على 8 قلنا هي كوطونجونت بي على 8 تساوي واحد زائد واحد هي 2 ناقص طونجونت بي على 8 زائد كوطونجونت بي على 8 حسب السؤال الأول هي 2 جذر مربع 2. إذا التكامل من بي على 8 حتى بي على 4 طونجونت مربع إكس ناقص كوطونجونت مربع إكس لو تو دي إكس إيكال 2 moins 2 racine carrée de 2. Et voilà. إذا لم يكن هناك أي خطأ.